بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحفل الكريم، ضيوفنا الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضيوفنا الكرام، يطيب لنا في هذا المساء الجميل أن نرحب بكم أجمل ترحيب في هذه الليلة التي يحتفل فيها أبناء الشيخ عايض بن رشيد العميري يرحمه الله بزواج أخيهم الشيخ شاكر بن عايض العميري الهذلي، ونقول له كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير، فأهلا وسهلا بالجميع. أهلا حللتم بقلبي يا أحبتنا، سهلا وطأتم على فل ونسرينا. ضيوفنا الأعزاء، القرآن الكريم دستور هذه الأمة ونبعها الصافي، ومع آيات بينات يتلوها على مسامعنا الشبل فارس بن مسفر العميري الهذلي، فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة، وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق، والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.